اشترينا بقى المشتريات بتاعتنا اللي قلنا 550، وطلعت وقلت لي 550 جنيه ايه ده؟ الزيت والسكر مش عارفه بكام. قلت لكم ده التموين والمصحف التموين. اعمل ايه فيكم بس؟ صباح الفل وصباح الخير على عيونكم. معلش كان لازم المقدمه بتاعتنا دي، بس انتوا عارفين الحمد لله ربنا شفاني والله من دعائكم الجميل. وبصوا بقى قمت عامله لكم روتين، بس الروتين ده كان ايام التعب، من الروتين التاني ان شاء الله هيبقى ايام اللي مش تعب. هنا كنت المشتريات اللي انا عرضتها لكم، والله يا جماعه اللي كاتبالي في التعليقات انت جايبه الحاجات دي، اقسم بالله ب 550 جنيه. بس هو فعلا السكر والزيت هما اللي كانوا من التموين، لكن بقيه المشتريات التانية انا حاسبها لكم بالورقه والقلم. خلاص. تعالوا بقى نشوف النهاردة الروتين السريع بتاعنا اللي كنت وانا تعبانة. بس بعد ما انا اشتريت بصراحة الحاجات دي، كنت قبل ما انزل كنت عاملة الروتين ده. البيوت كلها يا جماعة اسرار، وطبعا ان انا اطلع مثلا حاجتي او حاجة او الميزانيات بتاعتي، انا بطلعها بمصداقية عشان خاطر اي واحدة بتاخد كده زي مصروفها على القد، او مثلا كلنا على فكرة. بصوا هنا كنت بقول لكم انا بكنس اهو. والله انا معلش انا كنت بصور بايد واحده، فمش عارفه امسك الكاميرا بقى وانتوا عارفين طبعا كنت تعبانه ودايخه وكده، بس الحمد لله الحمد لله. والمطبخ اللي كانوا مبهدلين لي الدنيا اهو برضه عملته. فالمصداقية دي حبايبي دي بتاعتي أنا، يعني والله كل حاجة أنا بطلعها لكم فعلا فعلا عشان خاطر أساعد. أنا واحدة منكم، يعني أنا مش معايا كل شهر مبلغ معين، أو مش معايا، وأنا مدرسة بس بشتغل في الشتاء وبعود في الصيف عادي، وولادي الحمد لله كبروا. فحوريكم دلوقتي كتب جنى اللي بدأت، والنبي ادعوا لها في التعليقات، دي داخلة على 3 ثانوي وعمالة يعني علمي علوم، وعمالة تقولي والنبي يا ماما خليهم كلهم يدعوا لي، فادعوا لها بقى. وخلي بالكم انا فتحت كمان قناه تعليميه لماده الرياضيات، يعني هحط لكم اللينك بتاعها لو ولادكم صغننين في ابتدائي او في اعدادي، هشرح لكم بقى ايه. يعني بصوا مش ان شاء الله باذن الله مش هياخدوا دروس بقى اهو، برضو ده من نوع التدبير والتوفير، زي ما بعمل مع عيالي ومش بديهم دروس، انا عايزاكم كمان ان شاء الله باذن الله تعملوا مع عيالكم كده. بصي بقى يا ستي، فانا لما هقولك على حاجه انا عمري ما بكذب. انا لما بطلع حاجه في القناه انتوا عارفين ان هي بمصداقيه وبكل حاجه، نفس اللي انا بشتريه نفس اللي انا بقوله لكم، لاني انا واحده منكم على فكره. يعني انا مش، لو تلاحظوا بيتي انا بقالي 18 سنه متجوزه، فبيتي حاجات قديمه ما غيرتش، لان طبعا كل المجهود للولاد، وطبعا الذهب اللي انتوا بتشوفوني انا بجيبه انا بشيله برضو لبناتي، عشان خاطر انا عارفة ان شاء الله باذن الله لما يجوا يكبروا شوية هيحتاجوا في التعليم، وهيحتاجوا كمان ان شاء الله لما اجي بقى اشورهم باذن الله، اديني بخطف لهم شوية حاجات اهو اشيلها لهم. طبعا كلنا الحمد لله في نفس الظروف، والحمد لله الحياة جميلة. وبصوا انا ببتسم كل يوم الصبح طالما قمت من النوم، بقول الحمد والشكر لك يا رب، حتى لو كان في ازمة ولا حاجة وبتعدي والحمد لله. شغلي بس سورة البقرة الصبح، وقبل المغرب شغلي سورة آل عمران، ويوم الجمعة شغلي سورة الكهف، ولو في فقر ولا حاجة في بيتك شغلي سورة الواقعة وسورة الجمعة، هتفرق معاكي كتير كتير. يوم الجمعة ان شاء الله بإذن الله بعد المغرب كده شغلي السور دي، وان شاء الله بإذن الله. والبقرة كل يوم اول ما تفتحي شبابيك الصبح، انا منزلها على الموبايل بشغلها على طول على الصب عني وتفضل شغالة، بس حاولي تسمعيها، يعني طول ما انت قاعدة اسمعيها، والله يا جماعة هتفرق معاكم. بص بقى هنا، طبعا انا ما كنت خلصت وطلعت اجري على الغسالة، بصوا لقيتها مليانة غسيل، ازاي خفت والله، قمت قلت لا اطلع افتح الشباك الاول. وبعدين قمت داخله بقى مليت الجردل وقعدت قلت بس انا بقى مليت الجرادل والحاجه. اما اطلع، على فكره انا ما عنديش موتور والميه بتطلع لي، يعني لو اقول لكم انا مزلوله على الميه والله العظيم. هنا بقى لقيت البت جوجو كانت قاعده بتذاكر شويه، كنا قاعدين بنذاكر كيمياء. مش هضحك عليكم، انا السنه دي فعلا عطيت لها دروس، السنه اللي فاتت بصوا جنى ومريم من اول ابتدائي لغايه اعدادي انا اللي بذاكر لهم، في ثانوي ذاكرت لجنى اولى وثانيه، بس بصراحه في ثالثه ثانوي انا قلت لها خدي يا حبيبتي مع المدرسين اللي انتي بتفهمي منهم، وانا برضو بذاكر لها، خلي بالكم انا قاعده على قلبها. بس عشان خاطر ما تقولش ان ماما مثلا قصرت في حقي في حاجه.
فهي بتاخد كيمياء وفيزياء وعربي، والباقي انا بشرحه لها يعني. واختها بقى اللي في تانية اعدادي اللي انا جبت لها الكتب الحمد لله وقاعدين، بس هي مش عايزه تبتدي دلوقتي. بس بقى وعملت لها كده السفره دي انا نقلتها تاني على فكره النهارده، هوريكم الروتين الجديد في انا طول النهار بنقل يا جماعه مش عارفه، بس بحب على فكره انا سمعت دكتوره نفسيه بتقول اللي بتنقل كتير دي بصراحه بتبقى ست جواها يعني بصوا زي ايه بنطلعها، يعني كبت اللي جوانا بنطلعه في الحاجات اللي قدام. بصوا بقى دي الوصفه دي للبيض العيون، انا عملتها لكم اهي عشان خاطر بقى ايه يعني تظبطوا اكلات اقتصاديه. واللي قالت لي في التعليقات انا عايزه اكلات اقتصاديه، هعمل لك حلقه للاكلات الاقتصاديه الخفيفه اللي ان شاء الله باذن الله هتفرق معاكي. بصوا بقى قبل ما انهي الفيديو انا مش عايزه اقول حطوا لايك ولا ما تحطوش لايك، انتوا ضميركم، انا بقول لكم اهو. لو الفيديو يعجبكم ما تنسوش بقى تحطوا اللايك والاشتراكات بتاعتكم الجميله اللي بتفرحني، والتعليقات الحلوه اللي دايما يا رب ربنا يسعد قلبكم زي ما فعلا انتوا بتسعدوني. وقناتي التانية هكتبها لكم حاضر او هحط لكم اللينك بتاعت التعليم، دي قناه اسمها تعلم صح مع السيده حسن. ان شاء الله باذن الله لو ولادكم يعني في ابتدائي وفي اعدادي والله هشرح لهم زي ما بشرح لولادي بالظبط، وان شاء الله باذن الله مش هتحتاجوا اي دروس تاني ان شاء الله باذن الله. بس خشوا بقى واشتركوا وخلوا ولادكم كده تقعد تفهم. هي لسه جديده بس ان شاء الله باذن الله هنزل فيها فيديوهات تعليميه اول بس ما المنهج ينزل كده، وان شاء الله باذن الله يا رب الفيديو يكون عجبكم وبحبكم. والبطاطس المحمره